عليكم خوتي خواتاتي، اليوم الحضور ديالي معكم هنايا في مكتبة بلدية حي محمدي مع الفنان وابن المرحوم السي محمد السوسدي، صاحبي وخويا وكل شيء بالنسبة لي. راه déjà عندنا فيديوهات اليوم السي مهدي السوسدي من ابناء مجموعة السوسدي الله يرحمه. حنايا كنحمدوا الله بان كاين المشعل اللي بدا من زمان الحياة ديالو. خويا مهدي، كاين شي جديد، شي حاجة بشحال ما تشوفنا كنتلاقاو groupات؟ كنا كنشكر خويا، كنقول ليه شرف اشرف، الحضور ديالو. طبعا الحضور ديالو، كنفرح انا ملي كنشوف صحابي وخوتي وحاملين المشعل اغنية مجموعاتيه حاضرين معنا بحال التجمعات، يعني كيجيو يدعموا ولاد السوسدي، كيزكيو ولاد السوسدي، وحتى حنا كنمشيو كنحضروا لهم وكندعموهم. وهذا هي القوة ديال الخلف، هي التلاحم ديال مجموعة الخلف والعناصر ديال التلاحم ديالهم، وهذاك الحب والعلاقة اللي بيناتنا. الحمد لله العلاقة جميلة جدا. dédicace لمن كتاب؟ لا، حنا بجوجنا خوت اخويا، ما كاينش dédicace لواحد. حنايا بجوج dédicace حضور، وحنا بجوج مجموعات. الحمد لله فرحان مزيان في كما كنقولوا في ال terrain ديالنا في الحي المحمدي، فرحان بهاد الناس، هاد المحبين ديال الاغنيه، مجموعة المحبين ديال السوسدي، الناس اللي كيدعموا ولا السوسدي، المحبين ديال السوسدي. ما كنبغيش نقول محبين، قديم الحب للمرحوم السوسدي والمشاهب، حنا التلاميذ ديالهم. فرحان اليوم بهذا الحضور، بهذا التفاعل ديال الناس معنا والحفظ ديالهم وغناو معنا. واحد اللحظة ما بقيتش كنغني انا، لاحظت. والله ذاك عيتيني ما وكتخوني الكلمات لان غير غادي مازال غيلوح لكم اشرف، غيلوح لكم فيديوهات ديال النشاط كله تقريبا ان شاء الله. ولا مونتاج ديالو، وغتشوفوا كيفاش خانتني الكلمات دابا انني نعبر على هذه الفرحة ديالي الكبيره. الحمد لله الحي المحمدي لا زال بخير، الاغنية مجموعتي لا زالت بخير، الخلف غادي في الطريق الصحيح، وتحياتي للجميع. وكنشكر لمه الخوت في شخص الزاوي وجيراننا وخويا وعمي وخويا الكبير وعمي وصديق ديالي طبعا. اللي حياو تما هاد voilà اللي لا طبعا اللي حطونا حتى حنا مع المجموعات المحترفه. طبعا هذه خطوة محتاجين ليها حنا كمجموعة الخلف، كمجموعة ديال الخلف la relève، محتاجين بحال هاد الالتفاتات وبحال هذا الاهتمام، لان هذا هو اللي خصنا. كاين كلمات، كاين الحان، كاين اصوات، كاين بزاف ما الله، كاين ابداع، كاين ما يدار، غير خاصنا الالتفاته لا من الوزارة الوصية ولا من الفاعلين الجمعوي ولا من الحي المحمدي. الحمد لله نحن في الطريق الصحيح وننتظروا ان شاء الله المستقبل غيكون اجمل. اللي بغا نذكرك واحد الفيديو اللي كان عاوتاني من اللقاء ديالي معاك، كان محمد عصفور. عقلتي واحد الفيديو انا وياك؟ voilà، لا هذاك اللي كان انا وياك فاش كنت انا في البندير وكانوا حفاد الغيوان، والثانية كان في مركب الثقافي انفا اللي شو دوزت تصاور دابا حاليا. oui. واخا كان واحد اللقاء قبل. لا لا، لقاءات هذوك ديالنا كندوي على السهر اللي طلعت معاكم. Oui. Oui، الصراحة حنا ان شاء الله ندير لكم واحد الجديد. خويا مهدي ديما كيساندني، كيقول لي بغيت نكون معاك في الجديد، وغيكون ان شاء الله شي تداريب غيكون معنا، وان شاء الله حنا لينا الشرف نكونوا عاوتاني نعوضوا الفرق بعضياتنا ديال الاحياء والذكريات ديال الناس اللي ماتوا. ولهذا اليوم الاغنية مع رسامي، وخويا مهدي لي الشرف نبقاو ديما نتعاملوا. لا انا لي الشرف بالله العظيم. ما نقول لك غير ما نعطلكش على الاغنيه. خويا شرف، لي الشرف ولي خويا شرف. انا شوف، انا كيتزادني واحد الحماس وكيتزادني وهذاك الامل مثلا حتى كنقربوا نفقدوه كيرجع كيحيا الامل. طبعا بهذا l'événement والتواجد ديالك والتواجد كاع، فانت يعني بالنيابة على كاع خويا مولاي الهاشم الشريف، فيصل، مولاي طاهر، كاع الحضور، كلشي حباب وشاب، ربما ما نقدرش نقول كلشي. تبارك الله عليكم. المهم حاجة واحده، خلاصه القول اللي بغيت نقول لكم، اسمح لي، انا نقول لكم بان احنا الحمد لله فرحانين، والحمد لله ما بيناتناش خوف حرف عدوك، كنجاهدوا بعضياتنا، كنخدموا بعضياتنا، كنستاشروا بعضياتنا، ما كاينش واحد احسن مني وواحد احسن منه، والحمد لله حنا غاديين. القوه ديالنا هي في التلاحم ديالنا. نكونوا يد في يد. voilà، هكا غتكون. وحتى في الرواد حتى هما هذوك القلال اللي بقاو، حتى هو القوة ديال الاغنية النمط مجموعاتي هو في التلاحم وفي التضامن ديالنا والتعاون ديالنا باش تعود الاغنية المجموعاتيه فارضه الوجود ديالها وعندها كلمة ديالها، لان هذا واجب، لان اولا موروث ثقافي مغربي وكلمه هادفة خصنا نمروها لوليداتنا والاجيال المواليه. ان شاء الله. باش نربيهم، باش نديروا واحد الحس وطني، وباش يعني اغنية مجموعاتيه كلها اخلاق وكلها يعني الناس فقدوا هذا الشيء ولا كيقول لك بغينا نرجعوا. voilà. والحمد لله على الطريق الصحيح. وخويا مهدي، نهار كبير هذا اللي شفناك وعشية زوينه، وتهلاو في راسكم. الله يحفظك يا الله يرحم عمي السوسدي. اللهم اللهم آمين. bye bye.